بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، وشرف آدم أبا البشر بخلقه بيديه ونفخ فيه من روحه، وكرم ذريته فصورهم في أجمل صورة، وخلقهم في أحسن تقويم، ورزقهم من الطيبات، وفضلهم على كثير من المخلوقات، وزودهم بالعقل ليعرفوه، وأمدهم بالنعم ليذكروه ويشكروه. أنزل الكتب، واصطفى من الملائكة رسلا ومن الناس لإبلاغ عباده شرائعه من الدين ليعبدوه ويوحدوه، فتكمل بذلك آدميتهم وتشرف به إنسانيتهم، ويتأهلوا لكرامة الدار الآخرة والسعادة الدائمة فيها. فسبحانه من رب رحيم وإله عظيم لا إله غيره ولا رب سواه، والصلاة والسلام على محمد حبيب الله وخاتم رسله وأنبيائه، صفوة الخلق وخيرتهم، إمام الأنبياء وسيدهم، صاحب لواء الحمد والمقام المحمود. وصلى الله وسلم على إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته البرر الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، نظرت في أمر العقيدة فوجدت أن الإنسان لا يستقيم أمره إلا بها، فهي ضرورية للمسلم حتى يخلو من الشك ويسلم من الشرك وينقى من الخرافات ويصلح به أمر الفرد والمجتمع. ونظرت سبحان الله في الهزات العنيفة القوية التي تتعرض لها العقيدة في كل يوم، وخاصة في زمن طفرت به العلوم المادية، وبدأ بعض الناس يستغلون مثل هذا الأمر لأجل هز عقائد الشباب. فوجدت أن هناك حاجة كبيرة وماسة لأن أطرح موضوع العقيدة السليمة على ضوء الكتاب الكريم والسنة. وقد كتبت في هذا الأمر كتابا فيه ملخص للعقيدة الإسلامية قبل 25 سنة تقريبا. حاولت فيه أن أبسط أمر العقيدة للشباب، وهمي في ذلك ليس العلماء ولا طلاب العلم، وإنما همي عموم الناس، وخاصة في زمن قلت فيه القراءة والصبر على العلم، وحرص الشباب على التعلم موجود، لكن الهمم سبحان الله قاصرة. فأحببت أن أقدم لهم أمر العقيدة على صورة سلسلة مبسطة تعينهم على فهمها والإقبال عليها. وبدأت هذه السلسلة بمقدمات عن أهمية أمر العقيدة وأدلة الإيمان بالله تعالى وخصائص عقيدة الإسلام وآثارها على الإنسان وعلى المجتمع. ثم تحدثت عن الإيمان بالله تعالى وعلى التوحيد وأقسامه، وتحدثت كذلك عن الملائكة وصفاتهم وأعمالهم وأحوالهم، وعلى العالم الغيبي عالم الجن والشياطين وصفاتهم، وتحدثت كذلك عن الإيمان بالكتب الإلهية المنزلة والإيمان بالرسل عليهم الصلاة والسلام. ثم طبعا تحدثت عن الأمر الآخر، المعاد والبعث والجزاء والجنة والنار، وتطرقت كذلك إلى أمر الإيمان بالقدر ووجوب الإيمان به والأدلة العقلية والشرعية عليه، وذكرت أمر الجبر والاختيار والإرادة والمشيئة والهداية والضلال. وطبعا كثير من هذه الأمور لها تفصيل واسع في مجموعات أخرى. فأمر الرسل مثلا قد فصلته في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، وتحوي كذلك معجزات المصطفى صلى الله عليه وسلم، وكيف استطاع أن ينشر الدين ويقنع الناس به. وكذلك سلسلة قصص الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، حيث فصلت فيها قصص هؤلاء الأنبياء ومعجزاتهم، وهي من أدلة الإيمان بالله تعالى وبرسله. وفي سلسلة إعجاز القرآن الكريم تحدثت بتطرق واسع عن الحديث عن إعجاز القرآن، وكيف أنه قد أفحم العرب وبهرهم، وتحدثت عن إعجاز اللغوي والبياني والتصوير
التصويري، وتحدثت عن الإعجاز في الكون وكيف تكلم عنه القرآن الكريم، والإعجاز في جسد الإنسان وفي تفاصيل الجنين، وتحدثت عن أشياء أخرى في قضايا إعجاز القرآن فيها تفصيل لكثير من الأمور التي سنتطرق إليها بإيجاز. وتحدثت في قصة النهاية، سلسلة قصة النهاية، عن أمر الآخرة بالتفصيل، من الموت والروح وحياة البرزخ وقيام الساعة والتطاير الصحف والحشر والحساب والصراط والجنة والنار بتفصيل واسع لمن أراد أن يتوسع في هذا الجزء. وستصدر لي قريبا إن شاء الله سلاسل أخرى تحتوي على قضايا عبادات القلب في معاني التوكل والإنابة لله عز وجل ونحوها. وكذلك سلسلة ستفصل في أسماء الله الحسنى التي سأتطرق إليها بإيجاز في هذه السلسلة، ومن أراد التوسع في هذه الأمور فليرجع إلى تلك السلاسل. وسأتحدث في هذه السلسلة كذلك عن شيء من الانحرافات في أمر العقيدة، مثل نقص القرآن الكريم وسب الصحابة الكرام الذين لا يجوز سبهم وهو انحراف في العقيدة، والذبح لغير الله تعالى، وغيرها من الانحرافات القلبية والعملية. الله تعالى أسأل أن ينفع بهذه السلسلة عموم الشباب والمسلمين، وأن لا يحرمني أجر ما بذلت فيها من جهد، ففضل الله سبحانه وتعالى علي كبير وإكرامه لي عظيم. وأتمنى من إخواني وأخواتي أن لا ينسوني من دعائهم فيها، وإن ورد فيها من قصور أو خطأ أو زلة كلمة فليدعو الله تعالى لي بالمغفرة ولا يبخل علي بالتصحيح، والحمد لله رب العالمين. وأبدأ بالحديث عن أهمية طرح هذا الموضوع وضرورته. فالعقيدة الإسلامية ضرورة للإنسان مثل ضرورة الماء والهواء، وهو بدون هذه العقيدة ضائع تائه يفقد ذاته ووجوده. العقيدة سبحان الله هي التي تجيب على الأسئلة التي تشغل بال الإنسان وتشغل الفكر الإنساني على مدى الزمان وتحير الإنسان. سبحان الله ما في إنسان يطمئن إلا إذا أجاب واطمئن إلى الإجابة على من أوجدني، من أين جئت، من جاء بهذا الكون، من الموجد، ما صفاته، ما أسماؤه، لماذا أوجدنا ولماذا أوجد هذا الكون، وما دورنا في هذا الكون، وما علاقتنا بهذا الخالق، وهل هناك عالم آخر غير منظور، هل هناك مخلوقات أخرى عاقلة مفكرة غير الإنسان، وما المصير بعد هذه الحياة، وكيف ستكون الحياة بعد هذه الحياة إن وجدت حياة. سبحان الله هذه الأسئلة هي التي شغلت الإنسان على مدى الزمان، وشغلت الفلاسفة وشغلت العلماء، ويبحثون في أرجاء الكون لأجل أن يعرفوا أصل هذا الكون، ويبحثوا في أعماق البحر وأعماق الأرض لأجل أن يعرفوا الإجابة على حقيقة هذا العالم الذي حولنا. وجاء الرسل عليهم الصلاة والسلام بالعقيدة السليمة التي تجيب إجابة صادقة مقنعة على هذه الأسئلة. أما اليوم فلم يبقى من العقائد ما ظل على الصواب والنقاء سوى عقيدة الإسلام، والذين لا يعتنقون هذه العقيدة وقعوا في انحرافات. وبعضهم مثل إيليا أبو ماضي من قصيدة له طويلة بعنوان الطلاسم من ديوانه الجداول، يحاول أن يعبر عن الحيرة التي يقع فيها الإنسان عندما يفقد الإيمان بالله تعالى وعندما لا تكون له عقيدة سليمة. يقول في قصيدته: جئت لا أعلم من أين ولكني أتيت، ولقد أبصرت قدامي طريقا فمشيت، وسأبقى سائرا إن شئت هذا أم أبيت. كيف جئت؟ كيف أبصرت طريقي؟ لست أدري أجديد أم قديم أنا في هذا الوجود؟ هل أنا حر طليق أم أسير في قيود؟ هل أنا قائد نفسي في حياتي أم مقود؟ أتمنى أنني أدري ولكني لست أدري. وطريقي، ما طريقي؟ أطويل أم قصير؟ هل أنا أصعد أم أهبط فيه وأغور؟ أأنا
نسائر في الدرب أم الدرب يسير؟ أم كلانا واقف والدهر يجري؟ لست أدري. ليت شعري وأنا في عالم الغيب الأمين، أتراني كنت أدري أنني فيه دفين، وبأني سوف أبدو وبأني سأكون، أم تراني كنت لا أدرك شيئا؟ لست أدري. أتراني قبلما أصبحت إنسانا سويا كنت محوا أو محالا؟ أم تراني كنت شيئا؟ ألهذا اللغز حل أم سيبقى أبديا؟ لست أدري. ولماذا لست أدري؟ لست أدري. حيرة عجيبة، قلق سبحان الله في مجال النفس الإنسانية. أين هذا الضائع من المسلم الذي يدري ويعرف إجابة على كل هذه الأسئلة، عنده يقين وإيمان وهدوء بال ويسير في طريق مستقيم إلى غاية واضحة، يعرف مبدأها ويعرف أين وصل ويعرف أين سيذهب، يعرف غايتها. استمع إلى إيليا أبو ماضي وهو يتحدث عن الموت وعن المصير وكيف تصور ضائع تماما فيه. يقول: إن يكن الموت قصاصا أي ذنب للطهارة، وإن كان ثوابا أي فضل للدعارة، وإذا كان وما فيه جزاء أو خسارة فلما الأسماء إثم وصلاح. لست أدري. إن يكن الموت رقادا بعده صحو طويل، فلماذا ليس يبقى صحونا هذا الجميل؟ ولماذا المرء لا يدري متى وقت الرحيل، ومتى ينكشف السر فيدري؟ لست أدري. إن يكن الموت هجوعا يملأ النفس سلاما، وانعتاقا لا اعتقالا، وابتداء لا ختاما، فلماذا لا أعشق النوم ولا أهوى الحماما؟ ولماذا تجزع الأرواح منه؟ لست أدري. أوراء القبر بعد الموت بعث ونشور، فحياة فخلود أم فناء فدثور؟ أكلام الناس صدق؟ أكلام الناس صدق أم كلام الناس زور؟ أصحيح أن بعض الناس يدري؟ لست أدري. إن أكن أبعث بعد الموت جثمانا وعقلا، أترى أبعث بعضا أم ترى أبعث كلا؟ أترى أبعث طفلا أم ترى أبعث كهلا؟ ثم هل أعرف بعد البعث ذاتي؟ لست أدري. سبحان الله، لا يدري شيئا، لا يدري من أين جاء، لا يدري أين يذهب، لا يدري كيف سيبعث، لا يدري هل سيبعث طفل أم كبير. قارنوا هذا بالإجابات الواضحة. كيف جاءتنا من الوحي الصادق يبعث الإنسان يوم القيامة في الجنة وعمره 33 سنة. محدد الإجابة على هذه الأسئلة سبحانه، كما سنرى في شرح العقيدة. وهذا ليس فقط إيليا أبو ماضي، فالفلاسفة والملحدين على مدى الزمان ضاعوا في هذه الإجابات. سقراط الفيلسوف الذي يعد من عمالقة الفلاسفة يقول: الشيء الذي لا أزال أجهله جيدا أنني لست أدري. سبحان الله. بالإسلام وحده، بالإسلام وحده يصبح الإنسان يدري من أين جاء وإلى أين المصير، يدري لماذا هو موجود وما دوره في الحياة، ما دوره في هذا الوجود، يدري ذلك حقا وصدقا. وفرق عظيم بين من يدري ومن لا يدري. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أم من يمشي سويا على صراط مستقيم؟ والإسلام لا يجيب فقط على هذه الأسئلة، بل يجيب على كل تفاصيلها، ويجيب ما هو الامتحان الذي نحن فيه، من الذي سيبلغنا مواد هذا الامتحان، وكيف يعرف الرسل ماذا يريد صاحب الامتحان الله سبحانه وتعالى، وهل هناك منهج مطلوب دراسته والسير عليه حتى الإنسان ينجح في هذا الامتحان، وغيرها من الأسئلة العظيمة. سبحان الله، أعظم مطالب الإنسان جاء الإسلام ليستجيب لها. ما أعظم مطالب الإنسان في الحياة؟ ما الذي يريده الإنسان في الحياة؟
الذي يريده الإنسان في الحياة أن يبلغ السعادة. وقد تحدثت بتفصيل عن هذا الأمر في سلسلة النجاح في الحياة. فهناك من يتصور أن المال هو السعادة، لكن ربما يكون سببا لمتاعبهم وشقائهم. وهناك من يجد أن اللذة والاستمتاع بالشهوات هو السعادة، لكن سبحان الله يجدون لها آلاما ومتاعب، ويجدون أن الشهوات التي يستلذون فيها ما هي إلا رذاذ يبرد حرارة حاجات النفس، ثم سبحان الله بسرعة يزول هذا الرذاذ وتزول هذه الشهوة ويرجع الإنسان إلى آلامه وإلى حيرته. بينما نجد أن المؤمنين هم الذين يحسون بمشاعر السعادة، هم الذين يذوقون حلاوة اطمئنان القلب، حتى لو لم يكن لهم جاه ولا مال ولا سلطان ولم ينالوا ما يشتهون من لذات الجسد، يشعرون بهذه السعادة حتى لو كانت الأجساد تعاني الآلام والأمراض، لكنهم مطمئنون لأنهم يشعرون برضا الله عز وجل يحفهم، وأن هناك سعادة أخروية عظيمة تنتظرهم في جنات الخلد. الإيمان هو الكفيل بتحقيق السعادة الخالدة العظمى التي تبدأ في الحياة الدنيا بطمأنينة القلب والإجابة على الأسئلة المحيرة والرضا بما يحدث للإنسان، وتنتهي بالمؤمن في جنة الخلد فوق تصورات البشر للسعادة. إذن قضية العقيدة هي السمة الأولى لهذا الدين، هي أولا وقبل كل شيء. كل الأنبياء من زمن آدم عليه السلام إلى خاتم الرسل محمد صلى الله عليه وسلم يدعون إلى العقيدة التي يوحى بها إليهم، ولا يقبلون عنها صرفا ولا عدلا ولا يبغون بها عوضا ولا أجرا. العقيدة هي الخط الفاصل الواضح بين دعوة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وبين دعوات الزعماء والقادة القوميين والثوريين والنفعيين والماديين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. العقيدة التمسك بها وعدم التنازل عنها قيد أملة هي منهج الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر ما تركته. العقيدة السليمة هي التي ينجو بها الإنسان يوم القيامة. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لعمه أبي طالب على فراش الموت يا عم قل لا إله إلا الله، كلمة أشهد لك بها عند الله، كلمة أنافح بها عنك عند الله. العقيدة هي التي تجعل للعمل قيمة، وبدونها العمل كله ليس له قيمة. جاء في صحيح مسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت قلت يا رسول الله إن ابن جدعان، واحد من عظماء الجاهلية الأغنياء الكرماء المحسنين الكبار في الجاهلية، كان في الجاهلية يصل الرحم. تقول عائشة تسأل النبي صلى الله عليه وسلم تقول إن ابن جدعان كان في الجاهلية يصل الرحم ويطعم المسكين، فهل ذاك نافعه؟ فقال صلى الله عليه وسلم لا ينفعه، إنه لم يقل يوما رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين. العقيدة هي الدافع الحقيقي لدعوة كل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وعلى رأسهم محمد صلى الله عليه وسلم. هي الدافع لجهدهم وجهادهم يطلبون بها رضا الله عز وجل لا غير، وهي كالسيف الحاد الذي يقطع كل شيء ويفصل بين كل شيء. لا عرض من متاع الدنيا، لا غرض من حكم أو رئاسة أو ملك، لا طلب لعلو في الأرض أو سيطرة على الناس أو تمتع برفاهية أو بذخ أو حمية أو قومية أبدا، وإنما إقبال على الله عز وجل واعتماد كامل عليه وإسلام
للروح والجسد لله رب العالمين. انظروا الى النبي صلى الله عليه وسلم في ادق حالات الضعف، عندما طرد وعندما اوذي وعندما ضرب يقول: اللهم اليك اشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، يا ارحم الراحمين، انت رب المستضعفين وانت ربي. وتتجلى قضية العقيدة والإيمان بكلمة جميلة: إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، غير أن عافيتك هي أوسع لي. العقيدة هي منهج الأنبياء على مر الزمان عليهم الصلاة والسلام، يدعون إليها بلا ملل ولا كل ولا تعب. نوح عليه السلام يقول الله عز وجل عنه: فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. في كل هذه السنين يدعو إلى الله عز وجل، قال: ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا، ويقول: ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. ولا ينتظرون نصرا ولا ينتظرون نجاحا، وإنما مهمة المبلغ. نوح عليه السلام بعد هذه السنين الطويلة ما آمن معه إلا قليل. العقيدة بها ينتصر الإنسان. وعد الله تعالى بالعلو والغلبة للمؤمنين إذا تحققت بهم العقيدة السليمة والصفات الإيمانية: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. العقيدة هي التي يصفو بها القلب، فالمطلوب من المؤمن أن يصفي قلبه لله عز وجل لينفعه ذلك عند الله سبحانه وتعالى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. العقيدة لا تقبل تعديلا ولا تغييرا. العقيدة لا تتغير مع تغير الزمان والمكان أو مصالح الدعوة أو انتشار الإسلام أو ضعفه، أو تتغير لأجل تخفيف حدة العداء أو شدة المعارضة. العقيدة لا لين فيها، لا مداهنة فيها، لا مساومة، لا تنازل، لا عدول، لا إرجاء، لا تأجيل. العقيدة أمرها واضح سليم من أول يوم: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس. العقيدة هي محل الصراع بين الحق والباطل على مدى الزمان. يتمنى الكفار لو يتنازل المؤمنون ولو شيئا بسيطا، ودوا لو تدهنوا فيدهنون. النبي صلى الله عليه وسلم كان لينا، كان هينا، إلا فيما يتعلق بأمر العقيدة. أبدا ما كان يتنازل من أجل الواقعية أو العملية أو مراعاة الظروف الإنسانية ولا واقع المجتمع العالمي ولا العولمة. أبدا العقيدة نعم نوصلها بأسلوب لين، بأسلوب حكيم: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. والنبي صلى الله عليه وسلم لما أرسل معاذ بن جبل وأبا موسى الأشعري إلى اليمن قال: يسرا ولا تعسرا، بشرا ولا تنفرا. النبي صلى الله عليه وسلم كان طيبا لينا، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. لكن في أمر العقيدة ما في تنازل. عرضوا عليه أن يعبدوا إلهه سنة ويعبد إلههم يوم واحد فرفض: قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. إذا مهما كان من تيسير أو تدرج أو مراعاة حكمة أو مصلحة أو النظر في استعدادات النفوس، هو الهدف منه التحليم، التربية، لكن ليس الهدف منه أن نتنازل عن عقيدتنا لأجل كسب الأنصار. العقائد، المبادئ، الفروض، النصوص، ما يفرق بين الإيمان والكفر، التوحيد والشرك، ما كان من شعائر الإسلام وحدود الله عز وجل، فالأنبياء عليهم الصلاة والسلام على اختلاف العصور أصلب فيه من الحديد وأثبت عليه من الجبال. لا يعرفون تنازلا ولا يعرفون هوادة ولا يرضون أبدا بأي مساومة. إذا منهج الأنبياء هو التأكيد على معاني العقيدة والتشديد على جوانب الآخرة
بالإضافة إلى الإيمان بالله عز وجل، ودائما الآخرة نصب أعينهم. فمنهج الأنبياء عليهم الصلاة والسلام إيمان وشعور وعاطفة تتمثل في عقيدة تملك على الإنسان مشاعره وتفكيره وتصرفاته، وينتج عن ذلك إيمان عميق بأن الحاكم هو الله سبحانه وتعالى، له الحكم المطلق والشرع من حقه فقط، إن الحكم إلا لله. ويقول تعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. إذن أمر العقيدة أمر واضح عميق، وأعظم ما في هذه العقيدة أن يتعرف الإنسان على ربه، يعرف خالقه، يعرف ربه بأسمائه الحسنى وصفاته العلى في أسلوب شيق جميل يذعن له ويحبه ويؤمن به ولا يخاف أحدا سواه. فالإيمان بأنه سبحانه وحده هو الخالق، وهو وحده الضار النافع، وهو المسبب لأسباب الكون جميعها، هو الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، وهو الذي سيجمع الناس إلى يوم لا ريب فيه، وهو الذي أرسل الرسل: يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. وقد يتساءل بعض الناس: أي حاجة للخالق سبحانه وتعالى في خلق الخلق وفي أن يدين له العباد بالإيمان؟ والحقيقة أن الله سبحانه وتعالى لا يحتاج الخلق، فالحاجة ليست له سبحانه، الحاجة للناس، الحاجة للبشر، وضرر الكفر عائد إليهم هم، ولا يضر الله سبحانه وتعالى شيئا. فنحن الذين نحتاج الله عز وجل. إن الله لغني عن العالمين. وحتى يتأهل الإنسان أن يعرف ربه لابد أن يتحرر من الكبر، لأن المتكبر لا يستطيع أن يرى الحق. كم متكبر أودى بقومه وشعبه إلى المشاكل والضلال والانحراف والأذى في الدنيا قبل الآخرة، وكذلك المتكبر لا يستطيع أن يرى الحق. يقول تعالى: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا، ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والإنسان لابد أن يكون صادق مع نفسه ومع الله عز وجل عندما يحاول أن يتعرف على أمر العقيدة، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: والله لا يهدي القوم الظالمين. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. ولا بد أن يحرر الإنسان نفسه من الغفلة، لا بد أن يبدأ يفكر ويفكر بعمق ويدرع عن نفسه آثار الشك. ولذلك تجد كثيرا في القرآن: إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. فالعقيدة تتشكل عندما يفكر الإنسان، وعندما يؤمن بأفكار وآراء تحل في قلبه وضميره وتتحول إلى يقين ينعكس على تصرفاته وسلوكه. ولذلك يقولون: العقيدة هي العلم الذي يبحث فيما يجب على الإنسان أن يعتقده ويؤمن به، والعلم الذي يقيم الأدلة والبراهين التي تفيد اليقين. والعقيدة أيضا تطلق على المبادئ نفسها التي ثبتت بالبرهان والأدلة. إذن هي مجموعة، العقيدة هي مجموعة من قضايا حقيقية بديهية مسلمة بالعقل وبالفطرة، يعقد عليها الإنسان قلبه ويثني عليها صدره جازما بثبوتها ولا يرى خلافها. وسبحان الله، في هذا الحاجة إلى العقيدة أمر منتشر في كل البشر. أحد المؤرخين يقول: درست المدن
وحضارات البشر والآثار، فوجدت مدنا بغير أسوار، ومدنا بغير قلاع، أو بغير حصون، أو بغير قصور، أو بغير سجود، ولكني ما وجدت أبدا مدنا بغير معابد. فسبحان الله، حاجة الإنسان إلى أن يؤمن بشيء، يؤمن بعقيدة. من هنا ندرك أهمية هذه المفاهيم الثابتة، هذه العقائد، لأنها هي التي توجه إرادتنا إلى كيف نفهم أنفسنا، ونفهم الكون والحياة من حولنا، ونفهم السلوك الذي يجب أن نسير عليه. العقيدة هي التي تتشكل في أنفسنا وتطمئن القلوب لها، وعندها تتأثر حتى العواطف بها. العقيدة لها اسم آخر جميل، هو الإيمان. الإيمان هو الركن الأساسي الذي بدأ به الإسلام. تشكيل شخصية المسلم يبدأ بالإيمان، هو الجذر الأول في بناء شخصية الإنسان، هو العنصر الأساسي الأول في تحريك عواطف الإنسان. هو الإيمان هو الذي يحدد طريق الإنسان إلى الخير أو إلى الشر. الإيمان الصادق يحركه إلى الخير، والإيمان بعقيدة منحرفة سيجعله ينحرف نحو الشر. إذن فالناس جميعا بحاجة للعقيدة السليمة، والإسلام هو الوحيد اليوم الذي يطرح العقيدة السليمة، فعندها تصطلح حياة الناس في أجسادهم وفي أرواحهم وفي عقولهم وفي عواطفهم. وجاء الإسلام ليثبت هذا المعنى ويؤكد عليه، وجاء بالأدلة الكثيرة بأسلوب فريد. يعني أنا درست سبحان الله الفلسفة ومقارنة الأديان لما كنت في أمريكا، ومن خلال كتب الفلسفة، وإذا أخذت كتب الدراسات في الفلسفة، لكن سبحان الله القرآن الكريم له أسلوب خاص فريد في طرح العقيدة، حتى في طرح القضايا العقلية. القرآن الكريم يستعمل الأساليب والبراهين لكن بأسلوب فريد، يعتمد أساسا على أسلوب البساطة التي يفهمها العامي والتي يفهمها العالم الكبير، ويحرك الفطرة، لأن سبحان الله الإنسان مفطور على الاعتقاد بوجود الله، بوجود إله خالق لهذا الكون مدبر له يسيره. فالناس جميعا يجمعون على أن هناك خالق، قد يختلفون في أسمائه، قد يختلفون في صفاته، قد يختلفون في مدى وضوح هذه العقيدة وصدقها وصحتها، لكن الكل يجمع أنه لابد من وجود مدبر لهذا الكون. سواء هذا الذي فكر في ذلك إنسان أعرابي يعيش في الصحراء أو إنسان باحث، إلا من عاند أدلة العقل. سبحان الله لما درست الفلسفة والمنطق ما وجدت فيلسوف أو عالم كفر بالله عز وجل إلا وقد خالف قواعد المنطق التي هو حققها وأثبتها. ما في واحد إلا يخالف أدلته هو، إلا يخالف الأدلة والأساليب والبراهين الذي هو طرحها، يخالف نفسه. فهذا من عظمة الخالق سبحانه أنه فطر الناس على الإيمان به. فالقرآن الكريم إذن اعتمد على طرح العقيدة على قضية الفطرة الكامنة في النفس الإنسانية، خاطب الناس بما يوقظ هذه الفطرة ويبعث هذه العاطفة الدينية وينميها ويقويها. والشرك والانحراف إنما جاء عندما طمس الإنسان هذه الفطرة في نفسه. الله سبحانه وتعالى يحرك هذه الفطرة من خلال الإشارة إلى الوجود والكون الذي نعرفه والذي لا نعرفه، والذي نعلم منه والذي لا نعلم منه. يقول سبحانه وتعالى: وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. ويشير القرآن الكريم إلى أدلة أصيلة سنتحدث عنها بعد قليل إن شاء الله، أدلة أصيلة في النفس الإنسانية عندما يواجهها فيقول يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. وغذى الله سبحانه وتعالى من خلال القرآن الكريم هذه الفطرة بطلب النظر والتأمل والتفكر. فكر أيها الإنسان، تأمل فيما حولك، فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. يقول تعالى كذلك فلينظر الإنسان، انظر تفكر تأمل فكر في الأشياء البديهية التي حولك. فلينظر الإنسان إلى طعامه، فكر في طعامك من أين جاء هذا الطعام، من أين جاء؟ أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فكر في المخلوقات التي حولك التي صارت بديهية حواليك وتأمل كيف جاءت، كيف صنعت، من أين جاءت. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. انظر وتأمل في كل شيء. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. ومن هذا التأمل ومن هذا التفكير، من هذا الأمر المألوف الذي تعودنا عليه والذي دعانا للتفكير فيه، دعانا للتوحيد. يقول تعالى أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لو كان هناك آلهة لفسد النظام الكوني، لا أراد كل إله أن يتصرف في جزء من الكون فاختل هذا النظام. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون. فكروا في هذا الكون الذي حولكم وهذا الخلق الموجود أمامكم وكيف أنه خلق بصورة تدل على أن خالقه واحد تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده. إذن هناك نظام واحد، تسبيح واحد يجري في الكون ولكن لا تفقهون تسبيحهم. الكون كله خاضع لله مستسلم لقوانين الله، يسير وفق هذه القوانين لا يحيد عنها، مطيع ساجد خاضع لله رب العالمين. سجود فيه خضوع واستسلام لقوانين الله في الكون. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب. هذا الذي يأبى أن يطيع الله عز وجل يحق عليه العذاب، ومن يهن الله فما له من مكرم. هكذا بأسلوب عجيب يتحدث الله سبحانه وتعالى عن قدرته،
عن علمه، عن وحدانيته، أسلوب يساير الفطرة، يغذي الفطرة. يشعر كل إنسان عندما يسمع هذا الكلام في أعماق نفسه بالاستجابة والإصغاء. حتى الملحد لو فكر بعقله سيجد أنه منهج قابل للنظر، ولا يقول آمن ولا والغ عقلك، هو يقول استعمل عقلك وستؤمن. أسلوب يفهمه العالم ويفهمه العامي. إنما يخشى الله من عباده العلماء. ومن نتائج النظر في التفكر في الكون والنظر بالذات في الإعجاز الذي في كتاب الله رب العالمين، وبالذات في الإعجاز العلمي. يقول لي يحدثني الشيخ عبد الله المصلح حفظه الله رئيس هيئة الإعجاز العلمي للقرآن الكريم، يقول في 30 سنة أو أكثر من دعوة الناس إلى الدين لم أجد ما يؤثر فيهم بقدر ما يؤثر فيهم الإعجاز العلمي في القرآن. لأنه في زمن اليوم، في زمن الناس عبدت العلم، صار العلم بالنسبة إليهم إلها. وقد فصلت هذا في سلسلة إعجاز القرآن ولم أعيده خشية الملل فمن أراد أن يرجع إليه. لكن القرآن يشير إلى المعجزات العلمية التي تخاطب المتعمقين في العلم، كما أنه يخاطب عموم الناس وعموم العرب المشركين وينعى عليهم، يقول كيف تقلدون وتلغون ويقول إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. كلا، استعملوا عقولكم. أكثر من 70 مرة دعاهم القرآن الكريم أن يفكروا، أن يستعملوا عقولهم. أفلا تعقلون؟ أفلا تتفكرون؟ إذن دعوة للنظر ليبني من هذا النظر. سبحان الله، فرق عظيم بين الإسلام والمسيحية. مثلا المسيحية قضية إيمان، ألغي عقلك. لذلك كان هناك صراع شديد بين العلم وبين الكنيسة، وأدخلوا العلماء الجيولوجيين والفلكيين وكذا أدخلوهم، والذين قالوا بكروية الأرض أدخلوهم السجون وعذبوهم. الإسلام ما عنده تعارض مع العلم. الإسلام يدعوك للتفكر ويدعوك للتأمل ويبني العقيدة من خلال هذا التأمل وهذا التفكر، يعمقها في النفوس. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. استعمل عقلك وفكر في هذا، ستوحد الله وتقول لا إله إلا الله. وجعل الله سبحانه وتعالى التفكير والنظر في الآيات الكونية الدالة على وجوده سبحانه وإبداعه وقدرته هي غاية الخضوع والاستسلام لله رب العالمين. الله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإذا عرفت نعمة الله عليك أسلمت. وهذا الهدف في النهاية، أن تستسلم لله رب العالمين وتهتدي عندما تفكر في هذه النعم. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. ويشير الأستاذ أحمد أمين رحمه الله إلى مقارنة بين الفلسفة والعقيدة، أو النظر بالرأي، صاحب الرأي وصاحب العقيدة، وكيف هناك فرق بين أن تدرس العقيدة من خلال منهج القرآن وتدرس العقيدة من خلال منهج الفلسفة. فيقول إذا رأيت صاحب الرأي ورأيت الرأي دخل الرأي في دائرة معلوماتك. أما إذا اعتقدت الرأي ليس فقط رأيته، جرى في دمك وسرى في مخ عظامك وتغلغل في أعماق قلبك. صاحب الرأي فيلسوف يقول أني أرى ما قد يكون في الواقع باطلا، يعني قد أنا أؤمن بشيء غلط، لكن هذه الأدلة التي عندي اليوم، وقد في يوم آخر تأتي أدلة أخرى تعكسها، فقد أكون اليوم مخطئا وغدا أصحح.
أما صاحب العقيدة فجازم لا شك عنده ولا ظن، عقيدته حق لا شك فيها لا محالة، هي الحق غدا واليوم وبالأمس، لا مجال للشكوك والظنون. صاحب الرأي فاتر بارد، إذا أثبت بالدليل ما يراه تجده يبتسم ابتسامة هادئة رزينة، وإذا لم يتحقق ما رآه فلا بأس، فهو قد أشار إلى أنه قد يكون مخطئ. أما صاحب العقيدة فحار متحمس لا يهدأ إلا إذا حقق عقيدته. وهكذا بالرأي من السهل أن يتحول عن عقيدته. أما صاحب العقيدة لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في شمالي عن أدع هذا الذي جئت به ما تركته. إذن فرق عظيم. يلخصه فيقول: الرأي جثة هامدة لا حياة فيها ما لم تنفخ فيها بالعقيدة. الرأي كهف مظلم لا ينير حتى تلقي عليه العقيدة أشعتها. الرأي مستنقع راكد، العقيدة بحر زاخر. الرأي سديم يتكون، والعقيدة نجم يتألق. وقد أخطأ كثير من الناس حين ظنوا أن البشر عندما خلقهم الله عز وجل تدرجوا في أمر العقيدة، ما كانوا يعرفون الله عز وجل، مثل ما اكتشفوا النار واكتشفوا، يظنون أن الحياة البشرية كانت ضلال وانحراف ولا فهم للعقيدة ولا فهم لله، وإنما مع الأيام اكتشفوا العقيدة. وقد وقع في هذا الخطأ كبار علماء الفلسفة وكبار المستشرقين. الله سبحانه وتعالى ما أنزل الإنسان إلى الأرض وهبط آدم إلى الأرض إلا ومعه العقيدة السليمة. هو كان في الجنة، خاطبه الله عز وجل وعلمه ما يريد منه، ورأى الملائكة ورأى الجنة، كيف يكون منحرف في عقيدته؟ كان الناس، يقول الله عز وجل: كان الناس أمة واحدة. يقول العلماء كانوا كلهم على التوحيد، فلما انحرفوا وضلوا فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين، وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. جاء في صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان بين آدم ونوح عليهما السلام 10 قرون، 1000 سنة كلها على الإسلام، ما انحرف الناس. أول انحراف جاء كما جاء في صحيح البخاري في تفسير قوله تعالى: وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. قال ابن عباس: هذه أسماء رجال صالحين من قوم نوح، لما هلكوا وماتوا أوحى الشيطان إلى قومهم: انصبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون فيها أنصابا. وين ما كانوا يجلسون للتعليم الناس وتدريسهم الإيمان، حطوا حجارة علامة وسموها بأسمائهم، فحطوا حجر سموه ود، واحد سموه سواع، رجال صالحين حطوا أماكنهم حجارة. فمع الأيام نسى الناس ما أصل هذه المسألة فعبدوا هذه الحجارة. إذن أصل العقيدة وأصل الإيمان كان موجود بين الناس. والله سبحانه وتعالى خلق الإنسان خلقا سويا مكتملا، ليس فقط في جسده وإنما أيضا في عقيدته، وعرفه سبحانه وتعالى على نفسه من أول أمر، ولم يتركه ليتعرف على الله عز وجل بطريقة التفكير والتأمل، وإنما بين له من أول يوم. ثم لما انحرف الناس أرسل الرسل حتى يبين لهم الطريق السليم، وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. ولذلك دعوة جميع الرسل واحدة، كلها دعوة إلى التوحيد، ولا يقبل من الإنسان غير هذا. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. يقول تعالى: يعلم المؤمنين على لسان الأنبياء وأمرت أن أكون من المسلمين. كل الأنبياء جاءوا على الإسلام. اليهود في دينهم الأصلي هو دين الإسلام، يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا. موسى عليه السلام يقول: إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. إبراهيم عليه السلام يقول: أسلمت لرب العالمين. ويقول تعالى: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إذا دين واحد، عقيدة واحدة. الاختلافات في التشريعات حسب حاجة البشر، لكن العقيدة لن تتغير.
ما هو يوم ما كان هناك ابن لله وبعدين صار لله ابن، لا، عقيدة واحدة. ولم يكن هناك ترقي في الاعتقاد عبر القرون، ما كانوا يعرفون ثم تعلموا ابدا، وانما عقيدة واضحة على مر الزمان. عيسى عليه السلام يقول: ما قلت لهم الا ما امرتني به ان اعبدوا الله ربي وربكم. وانحرف العرب الذين كانوا على العقيدة السليمة، على عقيدة ابراهيم واسماعيل عليهما السلام، انحرفوا عن التوحيد على يد عمرو بن عامر الخزاعي، هو الذي قال لهم افعلوا كذا وافعلوا كذا، ويدخل قضايا الشرك ويدخل قضايا الاصنام. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: رأيت جهنم يحطم بعضها بعضا، ورأيت عمرا يجر قصبه وهو اول من سيد السوائب فهو في النار. فاصلا العرب على الاسلام، ثم جاء هذا الفاجر الكافر فاحرفهم. فالله سبحانه وتعالى بين الحق وبين توحيد السليم وارسل الرسل، وما اعطى عذرا على الاطلاق. يقول تعالى: واتبعوا احسن ما انزل اليكم من ربكم من قبل ان ياتيكم العذاب بغتة وانتم لا تشعرون، ان تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وان كنت لمن الساخرين، او تقول لو ان الله هداني لكنت من المتقين. مثل ما يقول الناس اليوم المشركون، يقول الله عز وجل عنهم: سيقول الذين اشركوا لو شاء الله ما اشركنا. طبعا لو شاء الله ما اشركوا كلمة حق، لكن هم يقصدون بها باطل. الله سبحانه وتعالى له الحجة البالغة، قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم اجمعين. ما هي هذه الحجة البالغة؟ فطر الانسان على التوحيد وبث الادلة في كل الكون وفي النفس الانسانية وفي الجسد الانساني، كلها تشير الى وجود الخالق، وارسل الرسل بالمعجزات القاهرة التي تثبت انهم صادقون. اذن لا عذر للمعتذر ولا مجال للشك. فبين الله سبحانه وتعالى لعباده انه الاله الواحد، لو كان فيهما آلهة الا الله لفسدتا. واما اعتذار الانسان الذي يقول لو شاء الله هداني، او يقول لو شاء الله ما اشركت، فهذا لعب وهزل، لان كانه يقول انا ما مطلوب مني ابذل جهد، انا انتظر الله يهديني. لا، الله سبحانه وتعالى يريد من الانسان ان يبذل الجهد، يتعب ويبذل الجهد ويفكر، والا كيف يستحق الجنة؟ انه جالس ينتظر ان الهداية تنزل عليه من السماء، لا، هذا لعب وله. اما الحق ان يجتهد في طلب الحق. ولو قالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم، لو شاء الله ما اشركنا، لو قالوها على سبيل تعظيم الله واجلال الله والمعرفة بالله ان الله على كل شيء قدير وان الله سبحانه وتعالى مشيئته حاكمة لما عوتبوا، لكن هم يقولونها استهزاء ولعبا، لا يريدون الهداية تنزل عليهم بدون ان يفعلوا شيئا. والله سبحانه وتعالى اعطى الانسان الادوات حتى يبذل الجهد، يعني مطلوب منك تبذل الجهد، واعظم اداة اعطاك اياها لتبذل الجهد العقل، اعطاك العقل. لكن انتبه، كما ان كل ما عندك من ادوات محدودة، يعني انت بصرك محدود، تصل الى مقدار معين ثم تتوقف، لا تستطيع ان ترى ما وراءه. وكذلك سمعك يسمع شيء محدود، وكذلك عقلك محدود بالزمان والمكان. دائما يسأل: هل تستطيع ان تتخيل شيء بدون زمان او شيء بدون مكان؟ ما تستطيع. حتى لما تقول هناك فراغ، تتخيل ان الفراغ هذا له مكان. فسبحان الله، عقل الانسان محدود بالزمان والمكان. انظر وتأمل. انا قبل شوية سبحان الله واحد يسألني يقول لي: من خلق الله سبحانه؟ يقول في واحد سألني ما عرفت اجاوبه، كيف يكون الله سبحانه وتعالى هو الاول؟ يعني كيف يكون الاول؟ ما هو قادر يستوعبها. قلت له: انا اريد اسألك سؤال، فكر في الكون، في المجرات هذه، ماذا وراءها؟ قال: في مجرات ثانية وكذا. طيب ما وراءها؟ في كون اخر ومجرات اخرى. طيب ما وراءها؟ هل هناك نهاية؟ قال: لازم في نهاية. قلت له: هل في شيء وراء النهاية هذه؟ ما هو قادر يجاوب الرجل، عجز. قلت له: اذا قلت هناك نهاية عقلك لا يستطيع ان يستوعب ان هناك نهاية، لان ماذا وراء هذه النهاية؟ لازم في شيء.
وإذا قلت ما في نهاية عقلك أيضا سيعجز. فسبحان الله، عقل يعجز أن يفكر في الكون، فكيف سيفكر في الله سبحانه وتعالى؟ ولذلك الإمام الشافعي له كلمة جميلة جدا، يقول: إن للعقل حدا ينتهي إليه كما أن للبصر حدا ينتهي إليه. وأيضا من الأشياء الجميلة التي تشير إلى أن أنت في أشياء في نفسك ما تستطيع أن تعرفها، فكيف تستطيع أن تفكر في الله عز وجل وهو الذي خلقك ولا يشبهه شيء سبحانه؟ ولذلك كبار الفلاسفة لما بدأوا يفكروا في هذه المسائل واستحملوا المنهج العقلي البحت وصلوا إلى التوحيد، إلى الله عز وجل. يقول ديكارت: أنا موجود، فمن أوجدني ومن خلقني؟ أنا لم أخلق نفسي، فلا بد لي من خالق. هذا الخالق لا بد أن يكون واجب الوجود، لا يحتاج إلى من يوجده أو يحفظ عليه وجوده، ولا بد أن يكون متصفا بصفات العلم والحكمة، لأنه خلق في العقل وخلقني بصورة فيها حكمة. إذن لا بد أن يكون متصفا بكل صفات الكمال. هذا الخالق هو الله. يقول باسكال وهو من كبار فلاسفة الفرنسيين: إذا كان يمكن أن لا أكون، شوفوا كلام فلسفة بس اسمعوا أبسط لكم. يقول: لو أمي ماتت قبل أن أولد لما وجدت أنا. إذن أنا وجودي ليس واجبا وليس دائما ولا نهائيا، فلا بد من واجب الوجود دائم لا ينتهي يعتمد عليه وجودي، هو الله الذي ندركه ببراهين العقل. ويقول فرانك ألين في مقالة عن هذا الكون وهذا العالم: هل نشأ صدفة أو نشأ عن قصد؟ وهو من كبار علماء الطبيعة والبيولوجيا الأحياء. يقول: إذا سلمنا بأن هذا الكون موجود، هذا الكون اللي حواليك موجود ولا لا؟ موجود، كيف نفسر وجوده ونشأته؟ هناك 4 احتمالات. الاحتمال الأول أن هذا الكون مجرد وهم وخيال، لكن هذا يتعارض مع تسليمنا أنه موجود. أما الاحتمال الثاني أن هذا الكون نشأ وحده من عدم، فجأة جاء من لا شيء وصنع نفسه من لا شيء، وهذا مرفوض بالبديهة وبالعقل. والاحتمال الثالث أن يكون هذا الكون أزلي ليس لنشأته بداية، لكن كل القوانين العلمية التي عندنا وكل قوانين الفلك والجيولوجيا تثبت أن هناك لحظة معينة بدأ فيها الكون. وأنا فصلت هذا أكثر وعرضت شريط فيديو في كلام العلماء في هذه المسألة، أن هذا الكون عندهم يقين أن له بداية ويحددون لها موعد وكذا، لكن ما يعرفون كيف بدأ. أما الاحتمال الرابع أن يكون لهذا الكون خالق أبدعه، وهذا الاحتمال لا يرد عليه العقل، لا يبطله العقل، ما في دليل عقلي يمنعه. فكل الأشياء الأخرى في أدلة عقلية تمنعها، أما الإيمان بالخالق فلا دليل عقلي يمنعه. وغيرهم من كبار العلماء والفلاسفة الذين تحدثوا عن ذلك. وأنتقل معكم إلى الحديث عن أدلة وجود الله عز وجل. أعظم هذه الأدلة وأول هذه الأدلة وأكثر هذه الأدلة استعمالا وتركيزا في القرآن الكريم هو دليل الفطرة. الفطرة السليمة تشهد بوجود الله عز وجل من غير دليل. وذلك ما أطال القرآن في الاستدلال على وجود الله، لأن القرآن يقرر أن الفطرة السليمة والنفوس التي لم تتقدر بأقدار الشرك تقر بأن الله موجود ولا يحتاج إلى دليل. فأقم وجهك للدين حنيفا يعني موحدا، فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم. خلق الناس وهم مفطورون على أنهم يعبدون إلها، ولذلك كل البشر يبحثون عن إله يعبدونه. وتأتي الأمم المنحرفة تأتي الانحرافات من خلال
تنجيس هذه الفطرة بالشركيات. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي يرويه البخاري ومسلم: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه، ولم يقل يسلمانه. لماذا؟ لأنه أصلا مفطور على الإسلام. وتتجلى هذه الفطرة، تنكشف عندما تحدث مصيبة للإنسان. سبحان الله، عندها تزول هذه الغشاوة التي على النفس. يقول تعالى: حتى إذا كنتم في الفلك، تخيل نفسك ماشي فيه أو راكب على سفينة، وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف. تخيل بدأت العاصفة، وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم. عندما تحدث هذه العاصفة ماذا سيحدث؟ دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فحتى الملحد في لحظة المصيبة عندها يلجأ إلى الدعاء. قد يدعو إله ليس إلهنا، لكنه يحتاج إلى إله. سبحان الله. والفطرة تتجلى بحاجة الإنسان مهما كان إلى إله يلجأ إليه. حتى كفار قريش ما كانوا ينكرون وجود الله سبحانه وتعالى، كانوا يقرون، لكنهم كانوا يعبدون الأصنام ليقربوهم إلى الله عز وجل. يقول تعالى: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون. إذن كانوا يعبدون الله عز وجل ويعظمون الكعبة ويعرفون أن الله سبحانه وتعالى هو خالق الكون، ولا يقوم اللات والعزى ومنات هم التي خلقت الكون ولا أبدا، لكن يعبدونها لتقربهم إلى الله عز وجل. انحرفوا. ففطرة الإنسان، فطرة الناس على وجود خالق وعلى وجود الله عز وجل أصيلة، لكن الانحراف الذي مر على البشر هو الذي أصابهم. ونحن لا نحتاج أن نقف على أدلة وجود الله، لولا أنه هناك بعض الشباب تأثروا ببعض المنحرفين وتأثروا ببعض الأدلة العلمية وفهموها فهما خاطئا وضحك عليهم بعض المستشرقين في كتاباتهم وأقوالهم، لولا ذلك ما توسعت في قضية الحديث عن وجود الله عز وجل والأدلة عليه. لكن لهذا السبب دعونا ننطلق في ذلك. وأما دليل الفطرة فهو الأصل. ولذلك يقول في قصة طريفة أن فخر الرازي مشى مع جماعة من تلاميذه وأتباعه فرأته عجوز فتعجبت، يعني إكرامهم له وتعظيمهم له، فسألت من هذا؟ فقالوا هذا الفخر الرازي الذي يعرف ألف دليل ودليل على وجود الله تعالى. فقالت كلمة عجيبة، قالت لو لم يكن عنده 1000 شك وشك لم يحتاج إلى 1000 دليل ودليل. الله سبحانه وتعالى ما يحتاج الدليل حتى الإنسان يؤمن به. فلما نقلت له كلمة هذه العجوز قال رحمه الله تعالى: اللهم إيمانا كإيمان العجائز. فهذه المرأة المؤمنة بإشراق روحها بصفاء فطرتها أدركت وجود الله عز وجل، ما يحتاج دليل ولا مناقشات ولا إلى ردود، وإنما لو نظر الإنسان في داخل نفسه في فطرته سيجد بوضوح إيمان عميق فطرة الله التي فطر الناس عليها. نشعر من داخل أنفسنا بهذه الفطرة. هذه الفطرة ما تحتاج دليل. الأم عندما تشعر بعاطفة الأمومة سواء عرفت السر أو لم تعرف ما تحتاج دليل على أنها تشعر بعاطفة الأمومة. وأنت عندما تحس بالجوع فتأكل
أنت لا تأكل لأن ثبت لك بالأدلة العلمية واليقينية أن الطعام هذا سيتحلل ويتحول إلى طاقة، ما تحتاج كل هذا. أنت تأكل فطرة غريزة، وعندما ينقص عليك الملح أنت تتحرك نحوه ولا تشعر بالشهوة للحموضة. أنت ما درستها علميا ما أثر الحموضة ولماذا نحتاجها وما فيها من معادن وكنز وكذا، لا، أنت عندك شعور غريزي أنك تحتاجها، وعندك شعور غريزي بحب الروح والحياة والحرص على بقائها. ما الدليل على الحب والبغض والرغبة والكراهة؟ هل تستطيع أن تقيم دليل على المشاعر؟ أذكر أني شاهدت مشهد في مرة في التلفزيون في نقاش أحد الناس مع واحدة كافرة، فهي عالمة من كبار العلماء، فلما ناقشها قالت ما الدليل على وجود الله؟ فرد عليها رد عجيب جدا، قال لها هل تحبين أباك؟ قالت نعم. قال ما الدليل؟ الحب، هذه مشاعر، هذا الشعور مشاعر العواطف، الشهوة، الألم، نحن نستطيع أن نشعر بها ولا نحتاج أن نثبت عليها دليلا. هذا الشعور وحده كاف لإثباتها. وكذلك الشعور المشترك بين جميع الناس، بين الطفل والإنسان البدائي والمتحضر والجاهل والعالم والباحث والفيلسوف والعبقري والفنان والخبير، كلهم يشعرون في داخل أنفسهم بشعور مشترك أن الله حق. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض. فطرة لا تنطمس إلا في نفس من بالغ في الانحراف بدافع الشهوات. هذا هو الدليل الأول، وهذا أعظم دليل وأهم دليل. لكن القرآن الكريم لأن الناس انحرفت فطرتهم وأضلهم الأحبار والرهبان وأضلتهم آبائهم وأمهاتهم وقلدوهم، حث كذلك القرآن الكريم على استعمال أدلة أخرى، منها استخدام الاستنتاج العقلي والإدراك الحسي. استعمل حواسك وانظر، واستعمل عقلك واستنتج. إن في خلق السماوات والأرض انظر وتأمل لآيات لقوم يعقلون أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. انظر وتأمل، وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. ولذلك كثر في القرآن الكريم أفلا تعقلون لعلكم تعقلون. يقول تعالى عن الذين لا يستعملون عقولهم ولا يستعملون حواسهم فيستنتجون بالمنهج العلمي والعقلي أن الله واحد خالق السماوات والأرض وما بينهما ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. طبعا هم يسمعون لكن ما استعملوا هذا السماع ويبصرون، لكن ما استعملوا هذا البصر والقلوب، يعني ما استعملوا الفقه والعقل. أولئك كالأنعام، ما الفرق بينهم وبين الحيوان؟ يقول تعالى أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ولذلك يوم القيامة يعاتب الكفار أنفسهم وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. ودليل آخر على وجود الله تعالى هو دليل الخبر الصادق. يعني الآن لو سألتك وقلت لك هل في بلد اسمها الصين؟ ستقول لي نعم. هل رأيتها؟ في الغالب لا، أكثر الناس ما شافوا الصين. كيف تعرف أنها موجودة؟ أنت رأيت في التلفزيون وسمعت الأخبار وقرأت الكتب وتواترت إليك الأخبار الكثيرة بوجودها. فإذا الأخبار المتواترة تفيد العلم اليقين. لو واحد جالس يتفلسف أرجع لك يا أخي كل هذا خداع، ما في شيء اسمه صين. قال له واللي تشوفه في التلفزيون هذا كله تمثيليات، واللي في الكتب والناس اللي جايين من الصين كذا هذا لا جاي من بلد ثاني وهذا أشكال. هل تصدقه؟ هل سيستطيع أن يقنعك أنه لا يوجد بلد اسمها الصين؟ فجاءت الأخبار المتواترة أن
هناك رسل فعلوا المعجزات، وهناك نبي اسمه محمد صلى الله عليه وسلم. هذا المسلمين الآن الأعداد هذا من أين جاءوا؟ هذا الدين من أين جاء؟ وكيف آمن كل هؤلاء؟ في رسول. فهناك رسل جاءوا بالمعجزات، وهناك نبي صلى الله عليه وسلم، وبين يديك القرآن. إذن كل هذا أخبار تدلك بالتواتر على أن هناك أنبياء، وأن هناك رسل، وهناك معجزات، كلها تشير إلى هذا الأمر العظيم. وأنت لا تحتاج كل هذا الحقيقة، لأن سبحان الله الإنسان لو سلم الأمر بفطرته لوجد الإيمان، لكن من انحراف الله سبحانه وتعالى أرسل الرسل حتى لا يضيع الناس وتقوم عليهم الحجة. ولذلك لما جاء واحد أعرابي قالوا له كيف أسلمت؟ قال البعرة، روث البعير يعني، تدل على البعير، والأثر آثار البعير على الأرض تدل على البصير، في بعير مشى هنا. فكيف بليل داج ونهار ساج وأرض ذات فجاج وسماء ذات أبراج أفلا تدل على العليم الخبير؟ ما معقول أن كل هذا الكون صنع سدى أبدا. وذلك في قصة طريفة للإمام أبي حنيفة يقولون أن مجموعة من الزنادقة أثاروا قضية وجود الله عز وجل، وعدهم أمام الناس في المسجد، فاجتمعوا فتأخر. فلما جاء سألوا لماذا تأخرت؟ قال لا أنا كنت على ضفة الشاطئ أنتظر سفينة تنقلني فما وجدت سفينة، فهممت أن أذهب، وفجأة وإذ بالأشجار تتساقط، وإذ بالألواح تتكسر، وإذ بها تتجمع، وإذ بالمسامير الحديد يتجمع ويتحول إلى مسامير ويدق في الخشب وتتحول إلى سفينة فأركبها وتأتي بي إلى الشاطئ الآخر. فوحق عنه قال لا إيش هذا الكلام؟ من يصدق هذا؟ قال أنتم ما تصدقون سفينة تصنع من غير صانع، وتصدقون أن هذا الكون بكل نظامه الدقيق ما فيه من إعجاز في السماء والأرض والإنسان والحيوان وجد بنفسه من غير موجد من غير خالق، فما استطاعوا أن يجيبوا. يقول الدكتور بول أسود يقول الحياة نفسها تدل على أن فيه توجيه تدبير خارج دائرة الإنسان، هناك تدبير محكم. هم طبعا لا يستعملون ألفاظنا. التدبير هذا هو الخلق، إن في خلق السماوات والأرض وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. هذا الإتقان العجيب الذي في الكون دليل آخر عظيم على أن هناك خالق. هذه الهندسة العجيبة الذي في الكون في الكواكب في النجوم، سلوا علماء الفلك واقرأوا لهم. هذا الإتقان العجيب الذي في الإنسان في خلقه في تكوينه، سلوا الأطباء وعلماء التشريح. هذا الإتقان العجيب الذي في الحيوان وعالم الحيوان، انظروا إلى الأفلام، انظروا إلى التلفزيون وشاهدوا وسلوا علماء الحيوان. هذا الإتقان العجيب الذي في عالم النبات، هذا الإتقان العجيب الذي في عالم الجيولوجيا والأرض، في الكيمياء، في كل ما تراه من حولك. كيف يكون من غير خالق؟ أنت لو دخلت في دار فرأيت أثاثها مرتب وديكور جميل ويعني حسب المصلحة، ستقول بالتأكيد أن في امرأة صاحبة ذوق رتبت هذا الأثاث، أو رجل رتب هذا، يعني في إنسان فنان عاقل هو الذي فعل ذلك. لم تقل أن هذا حدث صدفة والأثاث توزع بهذه الطريقة الجميلة وحده. وإذا ذهبت تشتري ساعة بعد ما يعجبك شكلها ما نسيت وين مصنوعة، في سويسرا ولا وين، وأي ماركة، حتى تعرف مستوى مهارة صانعها وجودة صناعته وخبرته وعلى مدى دقتها وضبطها للوقت، لأنك تعرف أن كل ما كانت خبرة هذا الصانع كل ما كانت مهارة الصنعة. أنت تؤمن بالصنعة في كل شيء ما دام فيه حكمة ومصلحة، أفلا تؤمن بالصانع العظيم الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم رب العالمين، من خلال هذا الإتقان العجيب الذي في الكون. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. نظام، إبداع، صنع دقيق، الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
يقول تعالى: نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى. الذي خلقكم أول مرة، الذي أنشأ السماوات والأرض أول مرة، هل يعجز أن يعيدها؟ فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون. المسألة ليست بأيديكم، خارجة عن نطاق تصرفاتكم. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم. فدليل الإتقان كل شيء فكر فيه إتقان، خلق متقن، صنعة متقنة، أيما إتقان لا يد للإنسان فيها. والإنسان يستطيع كذلك أن يعرف وجود الله سبحانه وتعالى من خلال هذا النظر في المخلوقات والتفكير أن المخلوق لا بد له من خالق، وجاء ذلك بأسلوب منطقي عجيب في منطقيته، بسيط سلس في أسلوبه. يقول تعالى: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. فكروا لا بد للمخلوق من سبب لوجوده، فهل خلق من غير شيء هكذا ظهر؟ العقل يحكم باستحالة ذلك. أم أنت الذي خلقت نفسك؟ عجيب، أيضا العقل يحكم باستحالة ذلك. أم خلقوا السماوات والأرض، الطبيعة خلقتهم وهم الذين خلقوا هذه الطبيعة، هل أنت الذي خلقت السماوات والأرض؟ كلا. إذن لا بد من خالق، لا بد من خالق. عندما يكتشف مدينة أثرية في بعض المدن يكتشفوها مثلا في الربع الخالي، اكتشفوا مدينة أثرية، فبدأ العلماء الآثار يحاولون أن يحققوا أي عصر بنيت وما هي محتوياتها وما هي أديانهم وما هي حضارتهم، يبتدون يفكرون. ما في واحد قال والله هذه وجدت بفعل العوامل الطبيعية، الرياح والأمطار والحرارة والبرودة هي التي صنعت هذه المدينة وجمعت هذه الحجارة وصنعت هذه البيوت. ما حد يقول ذلك أبدا. لو واحد قال هذا، لو واحد قال إن هذه المدينة تكونت من الهواء ولا شأن للإنسان فيها وجاءت بعوامل طبيعية ونشأت ورست على الأرض، سيقول عنا خرف. لماذا؟ لأن بالنسبة للناس هذا الإتقان وهذا الصنع وهذا العدم لا يوجد شيئا. فالعجيب والغريب أن بعض الناس يجزمون أن هذه المدينة لا يمكن أن توجد من غير موجد ولا يمكن أن تبني نفسها ولا بد من أشخاص صنعوا ذلك. هؤلاء نفسهم يدعون أن الكون صنع من غير صانع. هذا الكون وهذا الخلق وهذه الحيوانات وهذا الإتقان العجيب الذي في الخلق وهذه المجرات والكواكب والنجوم العجيبة بالبلايين كلها صنعت من غير خالق. هذا الإتقان العجيب في دورانها وتحركها كلها من غير خالق. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. ما يستطيعوا إلا أن يقروا لكنهم يكابرون. وذلك أصحاب النفوس التي تفكر والعقول التي تنظر والذين يعرفون معاني اللغة عندما يسمعون قول الله تعالى: أم خلقوا من غير شيء
اسمعوا إلى ما يرويه البخاري في صحيحه عن جبير بن مطعم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في صلاة المغرب بسورة الطور، فلما بلغ هذه الآية: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون، يقول جبير رضي الله عنه: كاد قلبي أن يطير. يقول البيهقي: قال الخطابي: إنما كان انزعاجه عند سماع هذه الآية لحسن تلقيه معنى الآية ومعرفته بما تضمنته من بليغ الحجة، ففهمها بلطيف طبعه واستشف معناها بذكي فهمه. وجاء بعض الناس بشبهة يقولون أن الكون خلق صدفة، ومع بلايين السنين ومع المحاولات المستمرة ممكن بالصدفة يحدث هذا. يرد الشيخ نديم الجسر رحمه الله تعالى بطريقة حوارية في كتابه قصة الإيمان على قضية إمكانية الصدفة بأدلة كثيرة جدا، لكن أنا أعطيكم أحدها فقط، ومن شاء يرجع إلى الأدلة العجيبة هناك، وغيرهم من العلماء تكلم في هذا. لكن تخيلوا القصة هذه التي يطرحها والاحتمالات التالية. يقول: افترض أنت تملك مطبعة. تعرفون المطابع الأول ما كانوا يشتغلون بالكمبيوتر، كانوا يشتغلون بالحروف، ويحطون الحروف ويصفونها ويتشكلون منها كلمات، بعدين يحطون على ورقة يطبعونها، وهكذا تتم المطبعة. فتخيل أن عندك مطبعة من هذه المطابع القديمة فيها نصف مليون حرف. تعرفون يحتاجون أعداد كبيرة من الحروف عشان يصفونها ويكررون الحرف عدة مرات. هذه الحروف موضوعة في الصناديق، الألف في حرف والباء في حرف وهكذا. وتخيل أن جاءت هزة أرضية قوية وانقلبت هذه الصناديق على بعضها وبعثرتها وخلطتها، وجاء العامل الذي يشتغل في المطبعة فأخبرك، قال: وجدت من بين اختلاط الكلمات بالصدفة أن تشكل منها 10 كلمات متفرقة ليس لها معاني مترابطة، هل تصدق؟ بأن هذا الشيخ نديم الجسر يروي القصة على لسان الشيخ الموزون يكلم تلميذه الحيران، قصة خيالية طبعا. فقال حيران: نعم أصدق، ممكن أن تتشكل 10 كلمات. فقال الشيخ: طيب لو قال لك هذا العامل اللي في المطبعة إن 10 كلمات التي تكونت ووقعت جنب بعضها شكلت جملة كاملة مفيدة، هل تصدق؟ قال حيران: أنا أستبعد ذلك جدا، لكن لا أعتقد أن هذا مستحيل. قال: طيب لو أخبرك أن كل الحروف 500,000 حرف، نصف مليون حرف، سقطت وبالصدفة تكونت منها كلمات، وبالصدفة تكونت من هذه الكلمات جمل، وبالصدفة تكونت من هذه الجمل كتاب كامل من 500 صفحة، وبالصدفة هذا الكتاب يحتوي على قصيدة واحدة مترابطة متلائمة منسجمة بألفاظها وأوزانها وقوافيها ومعانيها ومغازيها، هل تصدق ذلك يا حيران؟ قال حيران: أبدا ما أصدق يا مولاي. قال له الشيخ: لماذا لا تصدق يا حيران؟ قال: مستحيل يحدث هذا، أمر بديهي أن هذا يستحيل. فسأله الشيخ: لماذا يا حيران مستحيل؟ لماذا عقلك ما يقبل هذا الاحتمال؟ قال حيران: لا أدري لماذا، لكن أنا عندي شعور قوي وقناعة عقلية قوية أن لا يستحيل ذلك. قال: لا، أنا أقول لك لماذا يستحيل، لأن الصدفة تقوم على قوانين الاحتمالات. إذا افترضنا أن الكلمة الواحدة في المتوسط 4 كلمات، كلمة واحدة ستتشكل من 4 حروف، ف500,000 حرف راح تشكل حوالي 125,000 كلمة تقريبا. وعدد الاحتمالات التي ممكن تحدث لا تعد ولا تحصى. يعني لو قلت لك أن الاحتمال 1 من مليار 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 لكان هذا الاحتمال كبير. ما يعني الاحتمال الذي سيحدث أقل من هذا بكثير جدا. لو حسبناها رياضيا سنجد أن الاحتمال أقل من هذا بأعداد هائلة، إلى درجة أنه ممكن ينتهي الزمان كله وكل تاريخ الكون كما عده العلماء ولا يحدث هذا الاحتمال، لأن احتمال نادر ندرة
تصل بالعقل أن يقول مستحيل أن يحدث ذلك. قال صدقت يا شيخ. قال له الشيخ يا حيران، هذا في كتاب مطبعة كلماته محدودة، فما قولك في كتاب الله الأعظم؟ قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. انظر إلى كتاب الله في الكون المنشور، كم الاحتمال، اسأل نفسك كم الاحتمال أن تتكرر المصادفة في هذا الكون؟ كم الاحتمال أن يولد إنسان كامل بكل دقة تفاصيله، بما فيها تفاصيل العين والأنف والأذن والحنجرة والرجل والبطن والكبد؟ كم الاحتمال أن يحدث هذا؟ كم فيه من خلية وكم فيه خلايا من ذرة، وكلها جاءت بالصدفة صفات وصار منها إنسان. ثم سؤال، كم الاحتمال أن يتكرر هذا الاحتمال ويصنع إنسان ثاني بالصدفة، وإنسان ثالث ورابع ومليون وبليون اليوم 6 بلايين على الأرض؟ كم احتمال أن يحدث كل هذا صدفة؟ كيف تقول بالصدفة؟ يستحيل. والأسوأ من هذا أن يقول الإنسان بالطبيعة. ما الطبيعة؟ ما هي الطبيعة؟ الطبيعة احنا نعرفها، الجبال والحيوانات والسحب والماء والأشجار، هذا الطبيعة. فكيف نقول أن الإنسان خلقته الطبيعة أو الكون خلقته الطبيعة؟ كأنك تقول الطبيعة خلقت نفسها وفسرت الماء بالماء. كلا، الطبيعة مخلوق، من الذي أوجدها بهذا الإتقان؟ الطبيعة التي لا تفهم، الطبيعة التي لا عقل لها تصنع هذا الكون المتقن. سبحان الله، كل هذا عشان ترفض وجود الله عز وجل، تقبل الاحتمالات المستحيلة وتذهب إلى الاحتمالات التي لا تعقل، كأن تقول الطبيعة خلقت نفسها، وترفض الاحتمال العظيم بل اليقين الثابت أن الله سبحانه وتعالى هو الذي أوجدها. يقول الشاعر: هل في عيون الملحدين عماء أم في عقول الملحدين غباء؟ أيجوز عقلا أن عقلا مبدعا، عقلك هذا ما هو مبدع؟ هل يجوز عقلا أن عقلا مبدعا قد أبدعته طبيعة بلهاء؟ طبيعة لا تفهم تخلق وتصنع عقل مبدع. الله أحيا الكائنات بسره وبسره تتفاعل الأشياء. والأسوأ من هذا ما جاء في نظرية التطور النشوء والارتقاء التي ذكرها داروين عام 1859 حين خرج على البشر في كتابه المشهور في أصل الأنواع، ثم أصدر في سنة 1871 كتابه الآخر تسلسل الإنسان. طبعا أنا لا أبي أدخل في تفاصيل النظرية والأدلة عليها والأدلة على ضدها، لكن أنا أتكلم عنها بسرعة. خلاصة هذه النظرية يقول أن الإنسان تسلسل من نوع سابق له من الكائنات. البكتيريا تحولت إلى كائن آخر، والكائن الآخر تحول إلى كائن آخر، وهكذا صنعت الضفادع، وبعدين صارت الزاحفات، وبعدين صارت وبدأ يتطور إلى أن وصل إلى القرد. وبعدين يقول داروين أن هناك أشياء بعد القرد ما أدري شنو هي، يقول عنها الحلقة المفقودة، لأن مستحيل أن القرد تطور فورا إلى الإنسان، لأن الفرق كبير بين الإنسان والقرد، فهناك حلقة مفقودة ما بين الإنسان والقرد. وبعدين من هذه التسلسل نشأ الإنسان، وله مبدأان يشير إليهما في كتابيه. المبدأ الأول يسميه تنازع البقاء، والمبدأ الثاني يسميه الانتخاب الطبيعي. مبدأ تنازع البقاء خلاصته أن الأحياء في صراع دائم بينهم وبين بعضهم وبينهم وبين الطبيعة. هذا التنازع وهذا الصراع اللي يجري بين الحيوانات والبحار والكواكب وحركة الكون والعواصف والأحداث والحرائق، هذا الصراع يتم الفوز فيه للفرد الذي عنده صفات تؤهله للبقاء وللغلبة.
يعني البقاء للأصلح. هذا المبدأ الأول. المبدأ الثاني هو الانتخاب الطبيعي. خلاصة الانتخاب الطبيعي أن هناك وراثة، لما المخلوق يتولد منه مخلوق آخر، هذا المخلوق الجديد يأخذ من سابقه من أمه ولا أبيه ولا من المخلوق اللي نشأ منه، يأخذ معه كل الصفات الوراثية، فتنتقل من الأصل إلى الفرع. هذه الصفات مادية ومعنوية، أصلية ومكتسبة، مثلا الصحة، الذكاء، الأمراض، العاهات، كلها تنتقل. الأشياء الضارة ستؤدي إلى أمرين: إما أن تتغلب عليها الأشياء النافعة فيبقى هذا المخلوق، أو الأشياء الضارة تتغلب فينتهي هذا المخلوق ويندثر. في بعض الحيوانات وبعض كذا اندثرت لأن الأشياء السيئة حسب كلام داروين تغلبت. الأشياء النافعة هي التي ستبقى، وبالتالي هذا انتخاب طبيعي، بمعنى أن اللي عنده أشياء أكثر جيدة هو الذي سيبقى. ومع مرور ألوف الأجيال سيستمر هذا، كل جيل أفضل من اللي سبقه، كل جيل أفضل من اللي سبقه، إلى أن يأتي أجيال أفضل وتتطور هذه الأجيال وتتطور وتصل إلى القرد، وبعدين في أشياء مثل ما قلنا ما ندري إيش هي، ثم يأتي الإنسان لتطور هذه المخلوقات. طيب، طبعا هذا باختصار كلامه. الأدلة على الرد على هذا كثيرة. أول شيء أريد أن أنقل لكم أن داروين نفسه يقول أن الله موجود. لماذا؟ لأنه يسأل يقول من الذي خلق أول واحد؟ لازم فيه حد هو صنعت أول مخلوق اللي منه نشأ هذا كله. إذن لابد من وجود الله عز وجل، لأن لا يمكن أن تأتي هذه المخلوقات بتولد ذاتي أو بفعل الطبيعة. فهذا أول رد على الذين يستغلون نظرية داروين ليقولوا أن الله سبحانه وتعالى غير موجود أو ينكروا الإسلام. الرد الآخر: طيب، احنا نفترض أن في بكتيريا قبل بلايين السنين تطورت إلى أن وصلت إلى إنسان. طيب، بعد هذا خلينا نقول 1000 سنة، ليش ما يحدث بكتيريا ثانية تتطور ويأتي إنسان آخر؟ وبعدين في عادها بسنة مثلا تأتي بكتيريا أخرى وتتطور. ليش توقفت نظرية التطور؟ مفروض حسب نظرية التطور يأتي لنا إنسان موديل 98 ويأتي لنا إنسان موديل 99 ويأتي لنا إنسان موديل 2000. أي جنون ذلك! حتى داروين ما يقول بهذا. الأمر الآخر: جميع الجامعات العلمية عندما تدرس نظرية داروين تقول هي نظرية، وبعض الجامعات رفضت تدريسها لأن فيها من السخف ومن الخلل شيء كبير. وأكبر خلل فيها ما هي هذه الحلقة المفقودة التي بين القرد والإنسان؟ ما هي حلقة؟ الفرق بين القرد والإنسان ضخم جدا جدا إلى درجة يصعب فيها أن نصدق أن هذا الإنسان نشأ من قرد. فرق ضخم جدا. لابد من إذا نظرية يعني نريد أن نقبلها لابد من عدة مخلوقات، أعداد كبيرة من المخلوقات بين القرد والإنسان حتى تصل إلى الإنسان. هذا الإنسان الذي يصنع الطائرات والصواريخ ويصل إلى المريخ وينظم الكمبيوتر، هذا تقارن بالقرد. سبحان الله، أي فرق هائل! كم درجة ودرجة من الترقي والتطور يحتاجها داروين حتى ينقل القرد إلى إنسان. فإذا كل هذا غير مقبول. وأنا تحدثت